Wow، شو هيدا؟ شو هيدا يا كبير؟ مش فارقة معها قالوا. ايه زبطي ضفيرك بعد، خليكي عم تزبطي ضفيرك. رح ارتب حالي، حدق بخوانيك. اخ يا الله يا الله. Test. عجل. Test. 1 1 2. انتي يلي قسيتي علي، انتي يلي جرحتي له قلبه، لك قلبك بطل يسأل فيي. رحتي رحتي وما سألتي عنه. شو عم تحكي قول، مين اللي بكاني، مين اللي خلاني زعلاني على طول؟ شو عم تحكي قول، احكي شي على قدك، انت هلأ بدك ترجع لي معقول؟ طب اعطينا فرصة. كيفك انت؟ ان شاء الله منيح، بعدك متذكرني منيح؟ انت اللي بتروح عند هلأ الراس. انت بدك ياني، انا ما بدي اياك منيح. كيفك انت؟ ان شاء الله منيح، بعدك متذكرني منيح؟ هلأ انت بدك ياني، انا ما بدي اياك منيح. الله يصبره. بديش الصبر، رح اقوصها براسها. ما تحكين. الو رشا، ما رح تصدقي ألو؟ مين بده يرجع يا لي. هلا، مين معي؟ ايه زيت ما يا غيره. اهلا وسهلا. مجنون انت شي؟ مين انت عمو؟ بدي دق الحالة عليه. لا لا لا، غلطانة غلطانة بالنمرة. طب ليكي هيك بعدها بدي اقول شيء. خلص نحكي بعدين، يلا يلا اجيت مرتي بنحكي بعدين. Bye bye. انا ايش دخلني؟ يعني هلأ ما رح نرجع، يعني ما بدك ترجعي له. لك عادي عندك انا اتوجع، عادي ما بدك تسمعي له. اتركني بحالي وروح، لا تحكي ولا كلمة، انت منك زلمة، منك قلب وروح. اتركني بحالي وروح، روح شلتك من بالي ونسيت الليالي المليانة جروح. الله يفرج. كيفك انت؟ ان شاء الله منيح، بعدك متذكرني منيح؟ هلأ انت بدك ياني، انا ما بدي اياك منيح. كيفك انت؟ ان شاء الله منيح، بعدك متذكرني منيح؟ هلأ انت بدك ياني، انا ما بدي اياك منيح.